نراه كترفيه، نراه كصورة تذكارية، لكن وراء كل جولة سياحية تختبئ حقيقة مظلمة ومخيفة. هذه ليست صداقة بل هي عبء. لتحويل هذا العملاق إلى خاطر يجب أولا كسر روحه. عملية الفاجان هي تعذيب نفسي وجسدي يهدف على محو أي ذاكرة عن الحرية. هذا هو الثمن الحقيقي لكل دقيقة في السيرك أو في السياحة. ذاكرتهم لا تنسى الألم. كيف يمكن لوعينا أن يوقف هذه التجارة؟ اكتشفوا الحقيقة التي تقف وراء سياحة الفيلة. رابط الفيديو في الوصف.